أنا النهارده مش جاي أقول لك الذكاء الاصطناعي نجح معايا في إيه، ولكن هاقول لك هو أخطأ في إيه، وإزاي الخطأ ده أهم بكتير من النجاح. الموضوع النهارده بيتكلم عن توليد المؤثرات الصوتية اللي بيستخدمها على أكثر استخدامات في المجالات الدعائية والتعليمية والتدريبية. إزاي نولد من الذكاء الاصطناعي من النموذج مؤثر صوتي مناسب للحالة اللي إحنا بنعرضها. الفيديو ده عبارة عن دراسة حالة فعلية لتجربة حصلت، وهنبدأ نستعرض أخطائها ونصححها مع بعض باستخدام نماذج الذكاء الصناعي. نبدأ الحكاية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من حوالي أسبوعين كنت شغال على مونتاج لمحتوى فيديو تعليمي كنت بعمله، فأنا كنت محتاج بس إن أنا أغير المحتوى. كنت خلصته بس محتاج إن أنا أغير المؤثرات الصوتية. المؤثرات الصوتية يعني خلفية صوتية أو أجواء بتجعلها بتبقى في صدى الفيديو من الخلف، بحيث تعمل نوع من الجذب. لأن أنتوا عارفين المحتوى بيبقى الفيديو بالذات بيبقى ليه 3 أو 4 أبعاد. الصورة اللي أنت شايفها متحركة دي، وكمان النص اللي بيتقال، وكمان ما وراء النص، الشيء المخفي وراء النص، من ضمنها المؤثرات الصوتية. هي دي اللي بتعمل عوامل الجذب للمحتوى، سواء محتوى دعائي أو محتوى تعليمي. طيب أنا المؤثر الصوتي، أنا لو بحثت على الإنترنت صعب جدا، والمقصود بالإنترنت هنا شبكة الإنترنت، مكتبات الإنترنت، وده غير الذكاء الصناعي. دي بقى حاجات ملفات مرفوعة اللي أنت تاخدها تستخدمها، زي الحاجات اللي هي معلهاش حقوق ملكية في الصور مثلا، أو الأغاني أو الموسيقى أو بعض آيات القرآن الكريم اللي احنا بنستخدمها. لو معلهاش حقوق ملكية يعني ملهاش، يعني صاحبها ما يطالبش حق ملكية، سايبها للاستخدام العام، فأنت بتاخدها بتعيد استخدامها مرة تانية. لقيت من الصعوبة إن أنا ألاقي مؤثر صوتي يعبر عن الفيديو ده، فرحت على أحد نماذج الذكاء الاصطناعي اللي هو يولد لي مؤثر صوتي جديد. يعني ايه جديد؟ يعني غير موجود اصلا، ويالفه زي انتم بتشوفوا كده في تاليف او توليد محتوى النص او الصور. انا اخذت الامر من شات جي بي تي ورحت على نموذج سونو. نموذج سونو انا كنت استخدمته اول ما بدا، ولكن برغم النتائج ما كانتش جيده، ولكن كنت متوقع انه متطور، يعني هيوصل لمرحله كبيره ومن النماذج الصاعده بقوه. الإصدار الأخير اللي صدر في مارس اللي فات من حوالي شهر ونص تقريبا أو شهرين، فيرجن 5.5. الإصدار ده قوي جدا، والدعاية اللي كانت معمولة ليه خلتني إن أنا أروح أعيد مرة تاني المحاولة معاه. رحت خدت الأمر ورحت طالع على سونو وقلت له نفذ لي الأمر دوت. النتيجة كانت مبهرة. مش مبهرة إنها جاب لي اللي أنا محتاجه، لا، مبهرة إنه اداني 4 ملفات ومفيش واحد فيهم له علاقة باللي أنا بحكي فيه. نروح على المنصة نشوف إيه اللي حصل، و... وأنتوا هتقيموا بنفسكم النتيجة، وبعدين نرجع نقول إيه الخطأ وإيه اللي إحنا هنتعلمه، والمحتوى ده هيفيد مين في الجزء الثاني من الفيديو. نرجع بقى للجزء التطبيقي ونشوف اللي حصل معانا لما طلبنا مؤثر صوتي عن سوق قديم، أو بالتحديد مؤثر صوتي لسوق القاهرة القديمة. نقول مثلا من عصر المماليك أو كده. أنا كتبت له برومبت معين بصيغة معينة، فاداني النتيجة التالية. نسمع مع بعض. خلاص، ده مدته دقيقة تقريبا وشوية. هو بيديني 4 نتائج. ثانية، الثالثة، طبعا انتوا شايفين ما لوش علاقة خالص بالبرومبت اللي أنا اديته له. الرابع كده كمان نتيجة رابعة. طبعا قلت له لا، حسن، اعمل لي سوق في ناس بتنادي على بضاعة، في حركة ناس ماشية إلى آخره. فسمى لي النتيجة الجديدة نداء كان الخليل. برضه اداني 4 نتائج.
النتيجة الأولى اللي هي نشوف بس نتيجتين منهم. نداء أول يا بصل يا أخضر تعال يا زبون بصل الأخضر يا بصل يا أخضر نفس الكلام مقدرين الصوت شوية. اسكودران عقل الخشب تلاحظوا إن إحنا دخلنا في المهرجانات. تاني بقى ست، لما قعدت الست شوية قلت له زحام وكده، راح التاني بقى قلت له استبعد الأغاني والأصوات. عبر عن الزحام، مش هو ده اللي أنا عاوزه. سامعين كده؟ مش هو ده اللي أنا عاوزه. بس هتلاحظوا هنا إن إيه قلب لي على يا بصل يا أخضر يعني زي ما شايفين كده قلب لي على المهرجانات. تعال يا زبون نار صغير على النحاس اسكودران عقل الخشب كده قلب على مهرجانات، وكده حمو بيك هيقعد في البيت مش هيشتغل، مش هيلاقي شغل بعد كده. طيب المشكلة فين هنا؟ المشكلة هي في فكرة النمط والسياق والخوارزميات بتعمل ايه. السياق هو القاهرة فهمه كده. النمط راح جاب لي نمط حديث اللي هو ما فهمش ان انا اقصد مش القاهرة القديمة بمعنى منطقة القاهرة القديمة، لا انا اقصد القاهرة في الوقت القديم. ربما يكون صياغة البرومبت عندي ما كانتش جيدة لحد ما، لكن أنا رحت لنموذج تاني علشان هو متخصص أكتر في المؤثرات الصوتية. النموذج ده اللي هو سونو متخصص أكتر في الأغاني والموسيقى والحاجات دي. رحنا على النموذج التاني ونشوف مع بعض برضو. النموذج الثاني هو 11 لابس، وده من النماذج الرائدة في توليد الأصوات. هو متخصص أكتر في توليد المؤثرات الصوتية والصوتيات والاستوديو، ساوند استوديو والحاجات دي كلها. وكان بالإضافة إلى أنه متخصص في عمليات الفويس أوفر والتكست سبيتش وسبيتش تكست إلى آخره، إن هو يحول لك النص إلى صوت والصوت إلى نص، وإنه ممكن ياخد صوتك ويتعرف عليه واي حاجه تكتبها له بيديها بصوتك انت بعد كده. وده طبعا دي النسخه اللي هي المدفوعه، ودي مهمه جدا في عمليات الناس اللي بتحب تنتج محتوى كتير وكده. طيب النص او البرومبت الجديد اللي انا عملته هنا لليفل لابس هو اللي انتم شايفينه امامكم دوت، مش كله طبعا. شوف بس هنا ديت اللوحه اللي من خلالها هيبدا ينفذ النتيجه او عمليات التوليد. يتعرف على البرومبت ويفككه وبيعمل له تحليل، وبعدين بيعمل له سكريبت، وبعدين يديهولي زي ما انتوا هتسمعوا دلوقتي. شوف كده هو عمل لي زي ما انا قلت ان انا بعمل مؤثر صوتي عباره عن طبقات، لايرز. الطبقه الاولى اهي، الثانيه، الثالثه، الرابعه، هو اللي عملها. انا عاوز اخليكم تركزوا معايا، هو الاطول واحد فيهم ده لان هو ده المستمر معايا وده ليه معنى بالنسبه له هو، عشان بيعبر عن الثقافه والبيئه اللي هو السياق يعني اللي انا بقول عليه. نسمع ونشوف. خلص المؤثر، وهتلاحظوا انه ايه بدأ بصوت من بعيد وابتدى يبعد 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 اكتر ويقرب من صوت الاذان زي ما انتم شايفين، واعطاني مؤثر فعلا الى حد ما لسوق شعبي في منطقه شعبيه في القاهره القديمه. اللي نقدر نستخلصه من الموضوع دوت فكره ان احنا نفهم ما معنى النمط والسياق عند توليد اي شيء بالذكاء الاصطناعي، وبالاولى هنا الموضوع اللي بتكلم عليه اللي هو الصوت، لان هو الاصعب بصراحه شويه. وانا برشح لكم منصه 11 لابس حاليا، ومنصه سونو لو انت بتعمل مقطوعه موسيقيه، لو انت ليك في الموسيقى والحاجات دي. انا عاده بحب استخدم المؤثرات الصوتيه اللي ما فيهاش موسيقى في خلفيات المحتوى التعليمي او التدريبي اللي انا بعمله عامه يعني. نرجع بقى نقول احنا وقعنا في خطأ الجزء النظري الشرح علشان الناس تحب تستفيد. اللي مش عاوز يكمل معانا هنا ممكن تكون انت استفدت بجزء معين، تقدر تغير او تقلب الفيديو. بعد ما شفنا النتيجة اللي طلعت قدامكم المضحكة دي، بصراحة أنا سبت الشغل وقعدت على جنب كده وقعدت أفكر في الآتي. هو الخطأ كان فين؟ هل في الأمر اللي أنا اديته، ولا في طريقة فهم الذكاء الصناعي
للامر اللي انا اديته. اولا الاصوات بالذات، في 3 انواع من الاصوات اللي بيولدها نموذج الذكاء الصناعي. يا اما بيولد لك مؤثرات صوتيه اللي هي اصوات قصيره زي صوت باب، صوت الى اخره، يعني صوت باب، صوت الرعد، صوت قطار، مثلا صوت باب قديم بيقفل، الى صوت شباك، حركه شباك اثناء الرياح. ناخد صوت حركه شباك اثناء الرياح وننقل على النوع الثاني اللي هو تصميم الصوت اللي هو الساوند ديزاين. الساوند ديزاين طالما فيها ديزاين يبقى فيها طبقات، فيها لايرز. طالما تصميم يبقى فيه لايرز، طبقات. الطبقات الصوت دي ممكن يكون تداخل مجموعه من الاصوات مع بعض يعطيني تصميم صوتي، يديني جو، اجواء. وده اللي انا كنت محتاجه في الفيديو اللي انا كنت عاوز اعمله. انا ما كنتش محتاج الاولانيه المؤثرات الصوتيه، انا كنت محتاج ايش؟ تصميم صوت. محتاج لايرز. لان النموذج هنا هيبني لي طبقات فوق بعض، هيبني لي واحد ماشي في السوق، حركه الارجل بتاعه الناس، صوت واحد شغال بيدق على نحاس، صوت واحد بينادي على بضاعته، صوت ناس بتشتري. دي اسمها اجواء، مؤثرات صوتيه. زي مؤثر داخل قطار، مؤثر صوتي داخل قطار، هو بيبني طبقات فبيعمل ساوند ديزاين. حركه صوت القطار نفسه على القضبان، حركه القطار، مروره بالمحطات، صوت الناس داخل القطار، صوت الباعة الجائلين، صوت واحد كمساري بينادي الى اخره. دي بيدي لك جو عام بيسموه تصميم الصوت او الساوند ديزاين. النوع الثالث وهو توليد الموسيقى بقى، اللي هو ابتدى ينتشر بقوه، اللي هو الميوزك جنريشن. وده بتعمله بقوه منصه سون اللي كنا عليها من شويه، منصه ثانيه اسمها يوديو، UDIO. المنصتين دول هم المسيطرين حاليا في 2026 على توليد الموسيقى. نيجي بقى للسؤال المهم جدا واللي ممكن نعتبره عنوان حلقة أو فيديو اليوم: ليه الذكاء الاصطناعي بيغلط أحيانا؟ وعلشان نعرف إجابة السؤال ده لازم نعرف الأول كيف يعمل الذكاء الاصطناعي التوليدي لتوليد المحتوى، سواء نص أو صوت أو فيديو أو صورة إلى آخره. طيب، الذكاء الاصطناعي باختصار هو بيشتغل على حاجة اسمها معالجة اللغة الطبيعية Natural Language Processing NLP. وكمان مع ده بيمشي حاجة تانية اسمها الخوارزميات. معالجة اللغة الطبيعية وظيفتها فهم النص ومعرفته، يعني تعرف النص وتفهمه، وتعرف كمان أماكن التوقف. يعني أنا جيت قلت جملة وقفت، ده ليها معنى. نبرة الصوت، المشاعر، طريقة النطق، معنى الجملة والسياق العام للجملة ككل. دور الخوارزميات يجي في المرحلة اللي بعدها علشان تحول هذا الفهم إلى موجات صوتية تشبه صوت الإنسان، اللي هي عملية الجينيريتنج نفسها، التوليد. ندي مثال بسيط كده. لو قلت مثلا الجملة التالية باللغة العربية الفصحى والعامية: حقا أنت فعلت هذا. شوف الوقفة اللي بعد حقا وبعد هذا. هل ديت ممكن تتوي على إنها دهشة ولا غضب ولا سخرية ولا فرح؟ النبرة بتاعتي أنا الأولانية دي دهشة، لكن لو كتبتها للاي اي هيفهمها بالاربع حالات. هيفهم انها ممكن تبقى دهشه، غضب، سخريه، وممكن تبقى كمان فرح، ممكن تبقى تساؤل. كل دي امكانيات في اللغه لا يمكن ان تولد الصوت المناسب الا اذا فعلت الخوارزميات فعلها مع اللغه الطبيعيه من خلال فهم السياق. نفس الجمله دي لو انا قلتها بالطريقه التاليه: حقيقي انت عملت كده. يعني انا بقول لابني مثلا: حقيقي انت عملت كده، يبقى كده ممكن دي دهشه انه عمل حاجه جيده، او ممكن يبقى غضب، يعني كاني بستجوبه. يبقى دي طريقه السياق في معالجه اللغه الطبيعيه، لغتنا احنا. علشان كده بتبقى صعبه في الاصوات، ممكن تبقى سهله جدا في النص، لان النص بيبقى فيه علامات الترقيم اللي احنا بنحطها، علامه تعجب، علامه استفهام الى اخره. ويمكن ساعتها الاستجابات في النصوص بتبقى
الى حد ما اكثر دقه، وسهل جدا ان احنا نعيد توجيه النموذج علشان يعدلها بناء على رؤيتنا. لكن في الصوت بتاخد مجهود شويه، علشان كده انا بقول نماذج الذكاء الصناعي الصوتيه زي ليفل لابس وسونو والنماذج كلها اللي طالعه حاليا بتتطور وبتتعلم مننا احنا حاليا. ازاي؟ لو تفتكروا من 3 سنين اول ما ظهر شات جي بي تي كان بيدي لك حصه فري كبيره جدا، حصه مجانيه كبيره. مش لانه هو بايع القضيه، لا، لان هو كان لسه بيبني قاعده البيانات بتاعته. قاعده بيانات الذكاء الاصطناعي هي عباره عن نظام خبير جدا في كونتينر فاضي بنعبيه بايه؟ بكل الخبرات والمعارف الانسانيه، علشان يبدا يولد منها بعدين في المستقبل اللي هو احنا فيه حاليا، يولد لنا اي حاجه، اي سؤال يجاوب عليه باكثر من طريقه، يجاوب لي انا غيرك انت حسب السياق. الصوت بقى اخيرا في الفتره الاخيره دي يعني ابتدى يدي حصص مفتوحه شويه الى حد ما، اكتر من الحصص اللي بتديها النماذج الصوتيه ونماذج الفيديو ونماذج الصور. ليه؟ لانه لسه بيتعلم. فعشان كده انا بقول دايما احنا المحتوى. في النهايه انا اسف على الاطاله، اتمنى ان التجربه او دراسه الحاله اللي عملناها النهارده تكون افادت حضراتكم. اتمنى الاشتراك في القناه والتعليق لو في اي ملاحظات على الفيديو. انا عارف ان في مشكله شويه في الصوت، عندي مشكله في المايك، اتمنى تتجاوزوا الموضوع ده لحد ما نعدلها ان شاء الله. المحتوى في القناه هنا بيمثل جزء مختلف خالص عن محتوى الذكاء الصناعي العادي، بمعنى ان احنا مش بنقدم اخر ما وصل اليه الذكاء الاصطناعي، لانه مش هنوصل له اخر للامانه. يعني كل يوم في جديد زي ما انتم شايفين. احنا بنرسخ قواعد تعاملنا مع الذكاء الاصطناعي، والقناه دي اعتقد هتبقى بتقدم محتوى مختلف شويه في الخبرات التربويه والتعليميه والاستفاده من الذكاء الاصطناعي في هذا المجال ان شاء الله، من خلال تجارب فعليه لحضراتكم او لاي حد نقابله. وربما في المستقبل هنعمل ورش على القناه هنا تشاركوا فيها حضراتكم ان شاء الله. شكرا لكم، ونراكم في فيديو جديد ان شاء الله قريبا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الرحمن